شو المترونوم وشو استعمالاته، وفي كتير تفاصيل رح نحكي عنها كمان بهالفيديو. معكم مياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. المترونوم هو أداة بتساعد الموسيقيين ليفهموا أكثر السرعة للقطعة الموسيقية اللي بيعزفوها، وبتنظم سرعتهم بحيث ما يتباطئوا ويتسارعوا. في له كتير مهام رح نحكي عنها بالتفصيل بهي الحلقة. وللناس اللي ما بتعرف الموسيقى، أنا بشبه المترونوم بالساعة. يعني الساعة بتعطينا 60 ثانية أو 60 نقرة أو ضغط بالدقيقة. أما المترونوم نحن فينا نعدل من عدد النقرات أو الضربات بالدقيقة، فينا نعملها 60، فبيكون بيعطينا ضربة كل ثانية مثل الساعة. بس إذا عملنا عدد الضربات أو عدد النقرات 120 ضربة بالدقيقة، فبيطلع عنا ضربتين بالثانية. أما إذا حطيناه على سرعة 30 ضربة بالدقيقة، فبيعطينا ضربة كل ثانيتين. وطبعا فينا نتحكم نحن بأي سرعة بدنا إياها، فينا نحط السرعة يلي حابينها وننقي عدد ضربات بالدقيقة. وهالأرقام الموجودة وحدتها هي BPM، يعني بيت بير مينت. هلا هذا المترونوم الميكانيكي اللي شايفينه قدامكم بيتأرجح هيك بهي الطريقة. إذا وطينا هي القطعة الحديدية لتحت بصير بيمشي بشكل أسرع، وإذا علينا لفوق بيمشي بشكل أبطأ. هلا حتشوفوا. هلا شلون نستعمل المترونوم؟ أول شكل نستعمل فيه المترونوم إنه لما بنعزف قطعة بنشوف شو سرعتها وبنثبت المترونوم عليها مشان نتمرن. يعني مثلا هاي القطعة مكتوب سرعتها مثل ما حتشوفوا هلا سرعتها 132، فنحن بنعرف انه سرعة هاي القطعة 132. بنحط هون السرعة على 132، فبنعرف بهالطريقة انه هي السرعة تبع القطعة. كل نوتة موسيقية بيكون بأولها في السرعة، وهي السرعة سرعة شو؟ يعني هي السرعة مثلا سرعة البيضاء ولا السوداء ولا ذات السن ولا اي شكل ايقاعي، بيحطوا لك سرعتها وعلى اساسها بنعرف نحن قديش سرعه هي المقطوعه لازم تكون. لانه في كتير قطع موسيقيه ما بنكون سمعانينها او مؤلفه وعم تنعزف لاول مره، فما عندنا اي طريقه نعرف سرعه القطعه الموسيقيه الا عن طريق الرمز الموجود فوق، ونحطه بالمترونوم ونعرف قديش سرعه هي القطعه. الاستعمال الثاني بيكون بالعكس. يعني انا مثلا عم الف نوتة موسيقيه وبدي العازف يعزفها بسرعتها الصحيحه، فانا بكتب النوتة الموسيقيه. انا كمان مؤلف موسيقي، بكتب النوتة الموسيقيه وبحط براس القطعه السرعه اللي بدي اياها. فلما بعطي النوتة الموسيقيه للشخص اللي هيعزفها، وخصوصا اذا كانت القطعه الموسيقيه عم تتأدى لاول مره، فالعازف بيعرف فورا شو السرعه اللي لازم يعزفها من الرقم الموجود فوق. طبعا كمان بيكون بالقطعة الموسيقية في تعديلات، يعني بيكون في تسارع وتباطؤ. بالموسيقى الشرقية التسارع والتباطؤ يمكن ما بيكون لسرعة معينة، لكن بالموسيقى الغربية بيكون في مثلا تسارع من ال 120 BPM لل 136 BPM، فبينكتب انه هلا في تسارع لازم يوصل لل 136، او لازم يتباطأ من ال 120 مثلا لل 90. فبيكون كلته هذا مكتوب، العازف بيعرف وين بده يوصل، فبيحسب تماما قديش سرعة التسارع أو شدة التباطؤ اللي لازم يستعملها ليوصل للسرعة الأسرع أو الأبطأ. كمان المترونوم أداة أساسية للتمرين. يعني مثلا إذا الواحد يعزف قطعة فيها نوتات طويلة كتير، فالمترونوم كتير بيساعد العازفين يعدوا هي النوتات الطويلة. يعني مثلا إذا في عازف آلة نفخية مثلا يعزف نوتة طويلة، بيكون صعب عليه، وبيكون في عنده لا شعوريا حاجة إنه يقصر هي النوتة يعزفها أقصر مما هو مطلوب. وهون بيجي دور المترونوم إنه يعدله ويساعده إنه لا يعزفها بالطول الكافي مشان لما يعزفها على المسرح ما يعزف أقصر، وبالتالي كل القطعة الموسيقية تكون بحالة غير توازن. فالمترونوم بيساعد إنه ما نقصر النوتات الطويلة. وكمان بالعكس المترونوم بيساعد كمان إذا كان في عنا مقطوعة كتير سريعة وفي نوتات كتير سريعة، المترونوم بيساعد انه يمنع العازفين انه يبطئوا وياخذوا راحتهم حتى يتحكموا بشكل افضل واريح بالنوتات. لا، المترونوم بيساعدهم لتأدية الغرض الموسيقي من هذا التيمبو او السرعة باحسن شكل ممكن، بحيث انه ما يبطئوا، لا يعزفوا السرعة المطلوب منهم يعزفوا به القطعة.
وبرأيي أحسن استخدام للمترونوم اللي هو كتير كتير مفيد، وخصوصا للعازفين عم يشوفوني هلا لما بيكون في عندكم قطعة موسيقية صعبة تقنيا، أحسن استخدام للمترونوم لقطعة موسيقية صعبة إنه تعزفوها مثلا مرتين ثلاثة بسرعة 60، بعدين 3 مرات بسرعة 65، بعدين 3 مرات بسرعة 70، وكل مرة تزيدوا 5 درجات أو 10 درجات سرعة المترونوم. بهي الطريقة الأصابع بتتعلم من البطيء للسريع، وبيكون في عندكم تحكم مرعب بكل تفاصيل القطعة. فهي طريقة كتير مفيدة بالتمرين، والمترونوم أكيد بيساعدنا نتعلم، لأنه الأعصاب تتعلم من شكل البطيء للشكل السريع بشكل تدريجي، فبيكون عندك معرفة ومخك بيكون عنده معرفة كاملة بشو أحسن طريقة تأدي فيها القطعة الموسيقية. فالمترونوم بهي الطريقة بيكون عن جد يعني عون كتير كبير لنتعلم قطعة موسيقية صعبة بهي الطريقة. استخدام كمان كتير مهم للمترونوم، وهذا الاستخدام بقى يلي فينا نستعمله عن طريق المترونوم الالكتروني. هلا انا في عندي واحد هون موجود على موبايلي، وفي كمان اجهزه هلا برجيكم اياها. الاستخدام هو انه انت في عندك غنيه ما بتعرف شو سرعتها، اسهل طريقه لتعرف سرعه الغنيه انك تشغلها وتستعمل هذا المترونوم الالكتروني بانك تضغط مع الغنيه. يعني مثلا لاعرف سرعه الغنيه اللي هشغلها هلا لازم اضغط معها بشكل متزامن وبعرف منه سرعة الغنية. رح شغل هلا وارجيكم شلون. يعني تقريبا السرعة 120 مثل ما شايفين. فهذا كمان استخدام مهم للمترونوم، نعرف سرعة الغنية تقريبا قديش، مشان إذا عملنا عليها بروفا بعدين أو كذا وما كان في سرعة واضحة عن النوطة، فينا نعرف بهالطريقة شو سرعة الغنية. أنواع المترونومات، ويمكن أول مرة بحياتي بستعمل جمع كلمة مترونومات. في عنا المترونوم اللي ورجيتكم إياه اللي هو الميكانيكي، اللي هو بتوطي شقفة الحديدة هي بيسرع، وبتعليها بيبطأ. وبالمناسبة قريت بأحد المراجع إنه عباس بن فرناس هو اللي طور هذا الشكل من المترونوم. وفي عنا هذا النوع من المترونومات اللي هو المترونوم الإلكتروني، بتحط الرقم إلكترونيا وبتشغله، فيك تعمله 3 على 4، 2 على 4، 6 على 4، يلي هو فيك تعدل بأي شيء بدك إياه على البطارية، وإلكتروني وسهل استعماله. وفي عنا مترونوم بينزل على الموبايل وببلاش وظريف وبجنن ودائما بجيبتك، مع انه بالموبايل وكتير سهل. وانا بنصحكم بهي الابلكيشن اللي اسمها مترو تايمر، ببلاش وفيها كل شيء بدكم اياه. فيها التابينج اللي فيكم تلاقوا سرعه الغنيه اللي وجدتكم اياها، وفيها المترونوم كتير سهل، كتير سلس، ويعني بدون وجع راس، كتير سهل الامور. اما للناس اللي بدها بقى المترونوم السفاح، فهو هذا المترونوم اللي هو فيه كميه تفاصيل يعطيكم اياها لا محدوده. يعني عن طريق هدول المفاتيح فيكم تتحكموا انه مثلا يعطيكم الاكسنت كل اول 5 ضربات او اول 6 ضربات، او الاكسنت على اول كل 8 ضربات مثلا. هذا السحاب بيتحكم بالضربه الاساسيه، هذا السحاب بيتحكم بالاوف بيت، يعني بيعطينا نص ضربة سكون وبيعزف نص ضربة. هذا السحاب بيعطينا ربع ضربة سكون، ربع ضربة عزف، ربع ضربة سكون، ربع ضربة عزف. وهذا السحاب بيعطينا تريبلت. حسمعكم هلا الفرق، حشغلكم اياه وشغلكم سحاب. يعني مثلا انا هلا حاطه المترونوم بسرعة 120، فيني خليه يعطيني الصوت على اول كل 4، فيني خليه يعطيني الاوف بيت، فيني اقول يعطيني اوف بيت على الاوف بيت حتى. وفيني خليه يعمل كمان تريبلتس. فهذا يمكن من اكثر المترونومات تطورا، وما بتوقع حدا بده اكثر من هيك. وطبعا في عنا الحل السهلي السحري المثالي، انه تفوتوا على يوتيوب تكتبوا مثلا 70 BPM، يعني بيت بير مينت، 70 BPM او 80 BPM،
فحتلاقوا فيديوهات لكل الارقام اللي بدكم اياها، لاي سرعه بدكم اياها حتلاقوا على يوتيوب، بتريحوا راسكم وخلاص كل الامور بتنحل. بنهايه الفيديو بدي اتشكر حضوركم. بليز لايك شير وسبسكرايب حتى تشوفوا اكبر مترونوم بالعالم، الثقال اللي بيتحكم بساعه بيج بن بلندن. هذا بتوقع كمان فينا نقول عنه مترونوم لانه هو بيتحكم بالسرعه تبع الساعه. فلايك شير وسبسكرايب حتى تقدروا تروحوا تشوفوا اكبر مترونوم بالعالم اللي هو بيتحكم بساعه بيج بن. كان معكم اياس اليماني بحلقه جديده من مايسترو. سلام.